عسلامة البنات، كل عام وانتم بخير. بالنسبة للي أول مرة يحضروا معانا وللي ما شافوش زاد الحلقة اللي فاتت، جيتكم اليوم وعندي اقتراح، ماذا بيا تقولوا لي إذا يناسبكم ولا لا، وهو يخص عدد الحلقات اللي نهبطها في الجمعة. إذا تحبوا أكثر أنا مستعدة نولي نعمل 3، وإذا خلطت حتى 4 حلقات في كل أسبوع، ويهبطوا نهار بعد نهار، لكن باش يكونوا ما يفوتوش ربع ساعة. إيش رايكم؟ 3 ولا 4 حلقات قصار ولا حلقتين أما طوال شوي؟ قولوا لي رايكم في الكومنتات، وما نطولش عليكم أكثر. يلا نمشيو لل chronique اللي هي من تأليف منال الجلاسي. نشوف كان في نار لاهبة طالعة بيناتنا، خزرت عينيه تحرق، عرتني من منشفتي، تربثت منها وطبست راسي وجريت بخطوات متعثرة لبيتي. قالك لا تمد يديك للمغاغر لا تلسعك الحنوشة، وناش مقعدني مصمرة قدامه. حسيت بسخانة تسري في بدني لين راحشتني، وخوف من ردة فعله كي يشوفني هك، تو يتذكر كيفاش راني نهار العرس ويعاود المعبوكة هي بيدها. ما زالت لي خطوة برك على الباب، وفي لحظة نلقاه وقف قدامي وسد عليا الباب ببدنه. صدري طالع هابط مقابل صدره، أنفاس حارة مرتبكة متقابلة، أنفاسه ريحتها مخلطة وصدره مقابلني يلهث. تفجعت وقلت له بربثة: ابعد خليني ندخل. جاوبني بصوت مبحاح: لا مانيش باعد، وريني شتنجم تعمل. وخرت وكبست يدي على المنشفة لتطيح، وبيدي الأخرى نوخر بها في شعري المبلول التالي بعد ما هبطت على عيني ونا نرعش بكلي. جبدني هو من رقبتي وخبى وجهه فيها، ايده تتخلل في شعري والأخرى كابس بها عليا باش ما نهربش، وناوين تلقوني. دمي فور وعصابي ترخت تلفت مني. أبي زعما هذا هو الحب؟ لا لا كلب إن شاء الله، نا نحبه بعد اللي عملوا فيا، أما حب بعد قلة الثقة والتخوين والشك والظلم. بديت نتملص منه، ايد ندز بيه فيها والاخرى كابسه بها على المنشفه، خايفة لطيح ونقعد فضيحة، وهو لا حب يتحلحس حتى كي يكون صانتي. سيبني محمد تسيب، قال لي بصوت غليظ متوتر يرعش: ما نسيبش، انت متاعي، ماني متاع حد، وقت ما تحب متاعك ووقت ما يظهر لك تلوحني، مشني لعبه بين يديك. انفاسه تدغدغ فيا، يتكلم بحذا رقبتي وشفايفه تتحرك لين دوختني. يا حليلك ها خديجة، انتي لعبتي انا، كيف ما نحب نحركك، متاعي انا، ولا مازال طعم الاخر في مخك؟ هنا دزيته بالقوي: لا انت لا غيرك عنده طعم في حياتي، بكلكم عندي زبالة. ايه حتى هو لساني عكش عنده قداش كيفش ما تحركش، خليه يتطلق ويعبر ويفرغ اللي خزنته من مده مجهم على قلبي. بعد ما بعدت عليه كي دزيته رجع لي هو بغل، شفايفه ترف من الغش، حط صبعه في صدري طالع هابط: انت اللي زبالة، والبدن هذا رخيص يتلاوح من حد لحد، ما يحبش الحلال والنظافة، كيفك كيف امك، حتى فصيلة الدم واحدة، كان الهاية تفرق برك. طير من قدامي لنعمل فيك كارثة. والله ونزل على الفلسه، والصبر اللي مازال عندي ينفذ، ولساني حزمته باش يهبط يشطح تو، يلزمني نفش فيه غيظي توا، خاصة انه مش دايخ بالشرب ومازال شاد روحه. زايد كي سميتك الغراب ما كذبتش، سوت لي عيشتي وظلمتني وما زلت تعاود فيها بنت امها، تحكم كان باللي شفاته عينيك، لا خليتني نتكلم ولا نفسر لك. علاش ما خذني مال؟ علاش مخليني معاك؟ سيبني خليني نمشي نشوف حياتي، نشوف راجل يفهم ويقدر، راجل في حقه وقداه. حبيت نوجعه كيما هو ديما وجعني. الظلم مر، وانهم ينعتوك بحاجات مشي فيك، حاجة تذبحك وتقتلك. نحبه يتشوى كيما شواني ودمه يفور كيما هو عمل معايا، لكن مسان الراجل في رجولته خط أحمر ومش منصوح تجاوزه. بعد كلامي الأخر هبل، وهباله رجع عليا بنتيجة عكسية، جن وعمل خطوة سريعة جا بها قدامي بالضبط، وقال لي وعينيه تلمع وشرارها ينظر فيا، عبارة يقول لي أنت اللي وصلت روحك وتحمل اللي باش نعمله فيك، نسيبك باش تلوج في راجل آخر. سهل هو كيكا، حتى تذوق الرجولية بالحق الساعة، حتى تفهم اللي أنا راجل وما زلت لتوا معاك راجل. واحد آخر كان يفضحك وما يخممش ويكشف حالك ويشهر بيك قدام الناس الكل، لكن أنا استرتك ولميتك. أما زايد ما تحشمش وماكش متربية، قدام راجلك تحل فمك وتقول اللوج في راجل. وليت ننهج ودمي يغلي من الاستفزاز متاعه والعصب اللي ركبهولي. يا ليتك ما عملتها عليا هالمزية، شوف عادك السعادة والنعمة اللي عايشة نتمرغ فيها، حياة نقمة بكلها ذل. يا سيدي اعتقني وبرا شوف حياتك على روحك. لا مش قبل ما تفهمش معناها راجل وحرمة راجل، مش قبل ما نعيفك في روحك. دزيته بحرارة الغل اللي فيا وعينيا اللي تعمدت من الغش، لين لبس الباب اللي ترج من قوة الدزة، غلغل وزاد نقم عليا، وفي لحظات مديدو يجبد لي في المنشفة. ونا ترعبت ودخلت بعضي وكبشت فيها اكثر. سيب محمد، لا باش نربيك على لسانك الموذي وعمايلك السودة. ما تحترمش وما تقدرش راجلك. مش كراجلي، انت خذيتني باش تذلني وتستعرض عليا مزاياك، كيفك كيف غيرك. ما لقيتش كيفاش توصل لي وليت خذيتني، انت مش كراجلي. جبدني جابني في لحظة في حضنه ويديه تلهوثت عليا، راسه تغرز في رقبتي والماء ينكت عليه من شعري، وشفايفه سرحت طالعة هابطة وهو يهمس لي ويلهث. مرتي، حبيت ولا كرهت، انت مرتي. انفاسه رعشتني بدفاها وحاجة رفت فيا وركايبي رخو، ونا اللي كنت من شوية برك نعارك ونفارع في ساعة ما سلمت وطحت له. مش نقدها هاللحظات، يلزمني نعارك باش يبعدني. رجعت نتملص منه وهو زاد لصقني ليه، ايديه سارحة وتعبث في كل بلاصة عريانة من بدني، شفايفه ترفرف على وجهي تحتضن فيه، مرة بغش ومرة بحنانة. دوخني وبديت ندخل في حالة ذوبان، ولينا الزوز ننهجو. وفي لحظة واحدة جمد، هز راسه وخزر لي بخزرة فيها برشا معاني متاع انتصار وخبث وبرشا لؤم. دزني وتبسم، ياسر رخيصة، طير توها. وحل الباب وراه ودزني لداخل وسكروا عليا. حسيت اسطل الماء مثلج تصب عليا، أقوى ضربة كليتها من عنده، لا كيفها ضرب ولا نبز ولا سبان. مت لحظتها آلاف المرات، كل اللي صار كوم وهذه كوم، وجعتني منه أضعاف الأضعاف. استسلامي ليه اللي كان خارج عن طاقتي رخصني قدامه وزادني ذل على ذل. بت في ليلة ما يعلم بها كان ربي، بيت نسمع فيه يدور في الدار كالصيد المحبوس، ونا باركة في بلاصتي بمنشفتي نستنى في اللحظات الحاسمة، اللحظات اللي باش نبرد بها النار اللي قايدة فيا. استنيت مشوار حتى يغطس أكثر في النوم، وشيطاني واقف لي بالمرصاد، بقى ماشي جاي عليا يلح ويزرب فيا حتى صايي صممت ومعادش فيها رجوع. مشيت طول البيت، هزيت زوز فولارات ورجعت له. قربت له هو مخدر ميت بالنوم وبالشرب وبالسياسة، ربطت الفولارات الزوز في حروف الفرش كل واحدة من شيرة، وكل مرة نهز ايده بالسياسة نقربها أكثر ما يمكن على الفرش ونربطها بالفولارة مليح. هو يتحرك شوي وننبطل، نستناه يركح ونرجع نربط. وأخيرا كملت بعد ما تعبت معاه ووسعت بالي برشا. بردت الرد في النفس من الفجعة لا يقوم لي ويتقلب عليا الوضع. نحيت سبته بشوية من السروال متاعه، وقفت ونهزها وننفضها مليح براسها الحديد على الأرض لين شرنت بالقوي. قام مفجوع، هز راسه وهو يلوج على الصوت منين جاي، عينيه حمر منفوخين بالنوم. جا باش يحرك يديه ما نجمش، مازال ما استوعبش ولا فهم شي من اللي صاير له. خزر لي وهز راسه، حاول يجبد يديه باش يتحرك ما نجمش. شبيك؟ شتحب؟ وبدا يدور في عينيه باش يشوف شبيه. را يديه المربوطة وتلفت لي، زاد شاف السبتة في ايدي نشور بيها، حل عينيه ببهتة، ثبت فيا لحظات ومنها ضحك بالقوي، زاد غلغلني أكثر ما نام غلغل عليه. باش تضربني يا بنت منيا؟ تعملها والله، مش حاجة بعيدة عليك وعليها. أي جيجة ضربني. وبدا يتململ ويتهز ويتحط على الفرش. حاولت نهز يدي ونضربه ونفرغ فيه قلبي، أما فشلت ويدي تجمدت. حاولت نتقوى على روحي وشيطاني يشجع فيا، يقول لي هو اللي بدا، هو اللي ذلك، هو اللي عمل فيك، هو اللي كسر شوكتك. أما حاجة أقوى مني في داخلي خلتني نضعف وما نجمش نعملها. رميت السبتة وبركت على أقرب كرسي لقيته، ترشقت نبكي بالغصة وهو ساكت قدامي يخزر لي. يا ليتني جيت النجم، يا ليت، أما أصلي ما يخلينيش. نار بيت خديجة مش نار بيتها. علاش ما تحبش تسمعني؟ علاش تذل في على حاجة ما عملتهاش؟ جاوبني بكل هدوء، على خاطر ريت بعيني ما حكاوليش. انت ما شفت شيء، انت عميت على الحقيقة اللي نا كنت مخدرة. امال جابت لي حشيش مغلية باش نشربها، تخدرت بعدها، ما نعرفش كيفاش هزتني للدار. اما قالت لي محمد قال لك نتقابلوا غادي وحدنا قبل ما نهزك لتونس، صدقتها. ما نعرفش كيفاش جاء مراد، بدني تخدر وما نجمتش حتى ندافع على روحي. مصمص شفايفه، حكاية حولة، أمال عمرها ما تعمل هكا. علاش ما تصدقنيش؟ والله ما عملت شي ولا عندي أدنى علاقة بيه. عاود التكة وقال لي كان باش تضرب تفضل، sinon اخرج عليا نحب نرقد. وعاود تمد في هدوء وغمض عينيه، في بالي باش نوجعه، لكن خرجتنا الموجوعة مش هو، ديما غلبني ومغلب عليا. رميت السبتة وقمت نمسح في دموعي خارجة من بيته. قداش نكره ضعفي وقلة حيلتي قدامه هو بالتحديد ولا قدام أي حد آخر. جيت خارجة وهو تكلم، ماشي يا كاكا، أي حل الكاز اللي حطيتهم عاد. رجعت له حليتهم بالسيف وهو ممدود ونمطبس عليه. ملي روحت معاه ونديمة بعيدة ونتفادى فيه، أما هذا الكل في ليلة واحدة يسر عليا. حليت عليه ورميتهم على طول ذراعي وخرجت وخليته يضحك عليا باش ماتة قتلتني. جيت نغلب يا أخي خرجت مغلوبة، جيت نفش في غيظي زدت غطضت أكثر. سكرت باب بيتي بلا قوي وتخمدت مبرد في اعصابي التالفه واللم في بدني اللي بقى يرجف بكله. محمد باش يحكي لنا تو. دخلت للدار وعلى هزة عيني شفتها واقفة قدامي، خارجة بمنشفة الحمام، شعرها مبلول يقطر وقطرات ماء سارية مع وجهها، تخزر لي في غزرة غزالة شاردة مربوثة وخايفة من خطر عدو يتربص بها. هربت تجري لكن أنا كنت أسرع منها. صار معانا كيف مناورات الصيد والغزالة. لحظة وكنت قدام الباب مقابلها، ريحتها دخلت روارية تقتل وزينها زين يفتن من غير مبالغة، شعر طويل، أهداب مبلولة بقطرات النداء، بدن يسلب العقل رغم اللي هو ملفوف عليه أما يخبل العينين والقلب. ريقي نشف ولهثت ودخلت بعضي، ديما نقنع في روحي بكرهها وبنقمتي عليها، خاطر نخاف نضعف كي نشوفها قدامي. هذاك عليه وليت هارب وزدت حكمت عليها اني مرهاش، اما قلبي رخ ورفرف كيف ما اي عاشق يرفرف قلبه كيف يشوف حبيبه. تمنيت وتمنيت قربها عذاب، لحظات ضعف تعدوا تذوقت فيهم لذة قربها وعذابه مخلطين. ترهوجت وندمت واسترجعت في ساع نقمتي عليها كي لسعتني بصوت لسانها، برغم اللي متمني قربها وكارهه في نفس الوقت. البدن اللي تعدت عليه يتغيري كي نتفكر دمي يغلي، وهي ما قاومتنيش برشا وفي لحظة استسلمت ورخت. درت عليها وذكرتها في ساع برخصها، قلت لها كلامي وأنا من داخل قلبي موجوع، لو بيدي نقتلها لحظتها. آه يا غالية، ما نحسبك خوان يا غالية. دخلتها لبيتها وقعدت ندادي، ما نجمتش نرقد من غلي. مشيت وجيت قدام باب بيتها عشرات المرات، الصالة خيطتها، وفي الآخر مشيت تخمت وحطيت مخدة فوق راسي فماش ما نبرد. فقت وانا مربوط وهي واقفة عليا شادة في ايدها السبتة. شدني الضحك من منظرها، مش مستوعبة بيها، أما لو وصلت مدت ايدها عليا كنت نقتلها بالرسمي ونرتاح ونرتاحها ونرتاح أنا من العذاب. كانت فرصتها وبدها تاخذ حقها، ولكنها وخرت ورفضت. وهنا كانت لي الصدمة، تكبر في عيني ولا تزيد تطيح؟ زعما اللي حكيته صحيح؟ لا عقلي قابل ولا جوارحي. ما نحبش نصدق ونطلع في آخر حلقة بكمية الظلم اللي تصور فيا عليها. حرت وطاش النوم من عيني وبقيت ما غمضتش لين طلع الصباح. زعما الحقيقة وين؟